حياكم الله، صلوا على الحبيب المصطفى، صلوا على محمد. شوفوا. خال، ايش عندك اليوم؟ ايش عندك؟ بس خلي يشوف المشاهد. يا الله. هذا تمر عالمي. محمد هذا وآل المنتج محمد. دياله عمي، دياله طق شلع راس وشعب، دياله واقفة عن محافظات كليتها. باوعوا. مال يا مكان خاله هذا؟ مال هسه مالتنا احنا. المنطقة مال يا منطقة؟ منطقتنا الخالص عمي. صلوات على محمد صلى على النبي. وآل محمد. عمي انا ما احكي لكم، الزبون يحكي. منين دزوك عمي؟ والله بلاني من زاخو يوصوني، ومن دوق، ومن المانيا، ومن تركيا. على من دزوك؟ والله كبل يدوزني على الخلاصية محل الاغا. حياك الله. هنا الحاج كاك سامان عنده كاك شركة سامان. نقل. والله. كاك سامان شركة نقل نقل بري. عنده. صور عمه هذا، صور المنتج. على محمد صلى على الحبيب المصطفى. 1000 وربع. هذا المجهول العراقي شباب، شوفوا. هذا التمر العراقي مال الخال.